خلينا نلبس oh my God، لا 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 لا، اهبط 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 اهبط، راح نموت راح نموت. راح نبلش حركة. اجت الدبابات، طوعوا الهجوم اللي راح يصير اسطوري. يلا ان شاء الله ان شاء الله منصورين منصورين. هلا بالدبابة الابرامز وصلت بويا، ان شاء الله منصورين بويا. تبلش الدرع مالتنا. اوه انسحب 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 انسحب. خطفني الابرامز قدامي. جاي يصير هناك. اوه دبابة 72 لك عاشه بالابرامز. oh my God oh my God، تبلع تبلع تبلع. وحوش محمله وحوش محمله. what هاي الثانية لغم مضاد للدروع، وهذا اللغم الثاني شنو هذا؟ كل شيء موجود، اي كل دول الجوار موجودة هنا. لحظة الحقيقة. اوه طيران جلدهم جلد. السلام عليكم ورحمة الله احبائي المتابعين، انا اخوكم فقار النوري ورجعت لكم ب mission اسطوري. اليوم mission نا ليش اسطوري؟ هو هي كل مش الو الو كل mission اتنا هي اسطورية يا شباب. ليش؟ لانه اليوم انزال جوي، مثل ما وعدتكم راح ننزل انزال جوي، الفرقة الذهبية مع الجيش العراقي. يعني راح نطلع الفرقة الذهبية وانا بالفرقة الذهبية وراح نطلع مع الجيش العراقي. حبيت البس ملابس الجيش العراقي، ولكن خليها ال mission انه فرقه ذهبية وياها الجيش العراقي، يعني ال mission راح يكون مشترك. بالاضافة راح نلتحق ورا، بعد ما راح نلتحق بالطيران ونسوي انزال راح نلتحق مع الدبابات والمدرعات مال الجيش العراقي ونتجه على اهداف. عملية اليوم لازم نمشي واشرح لكم العملية. اي عملية اليوم شنو؟ راح نروح خلف خطوط العدو الارهابيين نباغتهم. بعد ما راح نباغتهم اكو معسكر جتنا اخبارية انهم جايبين دبابات جديدة واليات من دول الجوار اللي تحب العراق هواية، فلازم نروح للمعسكر ونفجره. راح تشترك بالعملية القوة الجوية طبعا اكيد، قيادة القوة الجوية راح تشترك ايضا ويانا بالعملية. راح تشوفون طيران الجيش اليوم راح يسوي طلعات على العدو، فراح يكون حماس. ارض المعركة راح تكون حماس الف، لان راح نشوف الطيران شلون يضرب الاهداف، كل شيء راح يكون حلو اليوم. فخلينا نبلش اعرفكم على الجنود. معتز، مو اسمه معتز، ما اعرف. المهم كرار، عمر ومصطفى. تمام، راح نبلش نتحرك على الهليكوبتر. راح تبلش تجينا المروحيه، وهاي مروحيه طيران الجيش وصلت، راح تنقلنا. بسم الله وعلى بركة الله. انا خاف اصعد طيارة، انا اخاف اصعد طيارة. الله يستر، بس تكون شنو؟ يكون العدو ما عنده مقاومات ارضية، لان راح نطير مناطق كلش خطرة قريبة من العدو، فاحتمال ساعة الساعة يضربونه، فالله يستر. تبدي قواتنا، يلا صعدوا، يلا شباب خلنا احكي ويا الطيار. تعرفون انا شو اسمه. تمام صعدنا صعدنا. اوقف، قلت له اوقف، ماني بعدني ما صاعد. يا الله كان اصعد اني. عادي اقعد بصف شو اسمه، انا احب اتفرج. oh my God والله طار بينا. يا رب يا رب السايق محترف، اهم شيء السايق محترف. المسافة شوية طويلة، جوز نقصها بالطريق، مسافة الطريق ما اعرف والله جوز اقصها او لا. الشباب مثل ما جاي تشوفوهم قاعدين متحمسين. لا والله ما متحمسين، ما مزيين لحياهم. ليش ما مزيين لحياتك؟ الو ما مزيين لحالاتك، لحيتك لحيتك لحاياكم. هناك راح تصير نقطة الانزال مالتنا، وراح نلتقي ويا الجيش العراقي، وبعدها نبلش الهجوم. بس الله يستر، قلت لكم الله يستر، لان اكو مقاومات ارضية، فما نريد المقاومات الارضية تجيبنا، لان احنا جاي نطير على ارتفاعات ناصية. الله يستر، الله يستر. خلينا نلبس oh my god، لا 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 لا، اهبط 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 اهبط. راح نموت، راح نموت، we are die. جنودي، اوه، اهبط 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 اهبط. أوه، لا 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 لا، يا رب يا رب يا رب يا رب. انت تقول وما رميت اذ رميت. انا ما جاي ارمي، انا جاي ارمي. انزل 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 انزل. لك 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 لك، والله الطيارة جاي تتحمل. اقمز اقمز، راح اقمز. بعد جندي مالتنا مين يباوع. يا رب يا رب يا رب، تنزل لك، تنزل انزل يا بطيء. لك طيارنا بطيء، راح نوقع. قامت تدخن. we are die، we are جاي توقع. لا لا لا، جاي تهبط، جاي اهبط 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 اهبط. دخنت الطياره. اريد انزل، اريد انزل، اريد انزل. oh my god، نزلوا نزلوا. صار بيها شيء؟ لا والله، الطيار مات، الطيار مات. لا، طينا شهيد، بقية بحياتك. والله اسفين. ننتقم له، لازم ننتقم له، لازم ننتقم للطيار. شباب، هذا ال camp اكو خيمة طايرة، يعني هنا أنا نقطة التجمع بيننا وبين الجيش العراقي البقية. راح نتوقف هنا. راح نستخدم آلية ال BMP، ال BMP 1 اعتقد، هاي ال BMP 1 ولكن معدله، يعني مطورين عليها. تعرفون الصناعة العسكرية العراقية مضبوطة، فان شاء الله يعني انه تؤدي الغرض. آلية جيدة جدا وحلوة. بس خلينا نشوف اللي ضربوا علينا وين. شباب، لا حد يتحرك، راح احط احداثيات للمدفعية حتى تضرب الاهداف. oh my god، وينهم هذولاك؟ خلينا نعطي احداثية للمدفعية تضربهم. ننتقم الخوينا اللي قتلوه للشهيد مالتنا الطيار. لك عوش، والله ضربت. اضرب اضرب اضرب، بعد بعد بعد. نوم الاهداف، نوم. لا والله، اي والله هاي دمرت، هاي دمرت. ثانيا انضربت دخانية، شمروا دخانيات ها حتى ينسحبون. والله الاعداء اذكياء اللي ضدنا. باعوا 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 شلون غطوا على نفسهم بالدخانية وبدأوا يتحركون، سحبوا لي ورا. شباب، راح نبلش العملية، ننتظر باقي القوات تجي. طبعا جماعتنا راح يصعدون ويانا وننتظر باقي القوات تلتحق بينا. راح تجي دبابات ابرامز زائد دبابات T 72، كلهم راح يكونون ويانا، فراح تكون عملية حماس. الشباب راح يبقون هنا بال camp، جزء منهم يحمون ال camp لان هي هاي نقطة التقائنا ويا الاعداء. راح نبلش حركة. اجت الدبابات. اوه، بوعوا الهجوم اللي راح يصير اسطوري. يلا ان شاء الله، ان شاء الله منصورين منصورين. هلا بالدبابة الابرامز، وصلت بويا. ان شاء الله منصورين بويا. والله اعداد ضخمة. احنا راح نتحرك ويا الجرع. طبعا القوات راح نتحرك محورين. الفرقة الذهبية تولت امر حماية ال camp، ذيك الفرقة الذهبية، والجيش العراقي يتحرك من المحور اليسار اللي هو على المدينة، يدخلون يسيطرون على البيوت، والدبابات والدروع تحركت على الجانب الايمن، المنطقة المفتوحة على جهة المعسكر. راح نتحرك على جهة المعسكر، فنتحرك ويا دبابات الابرامز بهدوء وبروية، لان تعرفون خاف قذيفة تجي ساعة الساعة. ابو الابرامز مدرع اكثر من عندي، انا مدرعة يعني BMP، فاكيد هو اللي راح يقدر يحميني. تبلش المعركة، تبلش الدرع مالتنا. اوه، سحب انسحب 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 انسحب. خلونا ببر الامان، خلونا ببر الامان. خلي ابو الدرع قدامنا بهدوء. دبابة T 72 على اليسار. والدرع عليه امامنا. اوه بلشنا الاشتباك، لازم نكون دقيقين. كفو، بلشنا نعالج الاهداف. اوه بعد دبابة الابرامز. خطفني. اتوقع لازم ننزل على اوه الثاني ابو الابرامز. بشر. راح انزل. احنا على التلة غلط. احاول انزل بمكان safety. صار drop frame. اعتقد مكاننا هنا جيد. مكاننا جيد. خلي الدبابات تتقدم بهدوء. اللي القوات العراقية ذولاك هم جاي يشوفوهم، جاي ينزلون الرمي على الجبل فوق. جاي تشوفون هناك الرمي على الجبل. المحور الاول مال المشاة جاي يتقدم بهدوء، وبقى محورنا الدبابات. بدينا ندخل. همزين ما اعطينا ضحايا. الضربات كلها كانت قريبة من عندنا، شفتوهن؟ يعني الله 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 شقف على قولتهم. صاير بالمدينة. هذا ابو الابرامز شو مسوي؟ ابو الابرامز حارق ام المدينة. تقدم ويا T 72. ولو انا اريد ابقى ويا ابو الابرامز. التشكيل انا خربته هسه تدرون. التشكيل آلية على اليمين وآلية على اليسار وال BMP اللي ورا تمشط الاهداف الصغيرة. يلا ابو الابرامز، هذا التشكيل الصحيح. تقريبا مشطنا المدينة، بقى آخر مكان اللي هو المعسكر، فراح نتقدم على المعسكر. جاي تشوفون الجنود، راح نتحرك احنا قبلهم، قبل الجنود نتحرك حتى نوفر لهم حماية. تبلش دبابة الابرامز قدام. oh my God، اختل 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 اختل. اوه لا تقول لي راح توقع، لا تقول لي راح تنضرب. الابرامز قدامي، جاي يصير هناك. اوه دبابة 72، لك عاش ابو الابرامز، فجرها ابو الابرامز، لك عاش عاش عاش. اوه الضرب كله على ابو الابرامز. نتقدم بهدوء. هذا الخط الاخير دفاعاتهم. نبقى بحركة. اوه جاي بصفي بصفي. بسرعتك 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 بسرعتك. ما نوقف ما نوقف. دخان احمر. اوه دبابة ثانية، دبابة ثانية. اوه لو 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 لو. شكو هناك، شكو هناك. سويت flank يسار على المعسكر لان المعسكر كلش ضروري، فلازم نسيطر عليه بدون ما ندمره، لانه نريد نعرف مصادر السلاح من دول الجوار وشنو هذا السلاح اللي عند التنظيمات الارهابية. فنحاول ننزل. هذولاكم بقي. يلا شباب شباب وياي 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 وياي. نزلوا نزلوا نزلوا. الو الو الو، نزلوا وياي نزلوا وياي. يلا يلا. هدوء هدوء هدوء. هذاك واحد. هدوء تقدموا. بدك موت. شنو هذا؟ اوه كله. الغام. Oh my God، oh my God، تبلع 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 حبيبي. هنا أنا ماكو شقه، هنا ماكو شقه. هاي كلها الغام، هاي الغام. دير بالكم شباب، لا تطق علينا. دم، ضربت ضربت ضربت. اختي اختي الفقار. Oh my God، اعدادهم هواي. اوه، ايش طق؟ طق لغم؟ اكو احد هنا؟ والله جماعتنا محترفين. باعوا المعسكر، هذا كله بيتهم. باعوا هاي شنو هاي؟ هاي الدبابة وين شايف فيها؟ هاي طبعا دول الجوار ما مقصرة ما شاء الله، يعني خوجة تشتغل شغل. دبابتي 72، مدرعة، يعني عندهم تمويل قوي. لك تندق بود الملحة. تبخر؟ عندهم بلاوي، مدرعات. باعوا مدرعاتهم. باعوا ايش محمله، باعوا ايش محمله. What، هاي الثانية لغم مضاد للدروع، وهذا اللغم الثاني شنو هذا؟ همينه للدروع. Oh my God، يطلع لي واحد بالبيت. لا فارغ. وبعدين هذا مو بيت، جملون. شنو هاي؟ هاي رباعية، هاي مقاومة، مقاومات أرضية. هاي اللي قبل شوي يمكن رمت علينا. لا احنا عالجناها، رمن علينا، عالجناهن مو؟ اي عالجناهن. انا صاير انسى. ضحايا كل شيء موجود، اي كل دول الجوار موجودة هنا، تمويل من كل مكان ما شاء الله. زين هاي شنو شو اسمه؟ هاي الدبابة شنو؟ هاي شنو هاي؟ لغمين البكان، لغم قنابل. باعوا باعوا. Oh my God، الله يستر. شو تقولون؟ خلينا نفجرهن، مو مهمات ما نحتاجهن، خلينا نفجرهن. يلا شباب انسحبوا انسحبوا، خلينا نروح نفجرهن. وهسه شباب لحظة الحقيقة، راح نفجر المعسكر ونخلص منه. مثل ما جاي تشوفون ذاك المعسكر قدامنا، وين الو؟ قدامنا المعسكر. راح نطلب طائرات حتى تقصفه وتفجره. اكيد الانفجار راح يكون عملاق، فاحاول اختل لانه الانفجار كلش كبير حتى لا تجينا شظايا. يا الله، الو تيهت المعسكر مو؟ ها هذاك. يلا بسم الله. هذنيك الاليات. بسم الله، اجى الطيران. يا الله يا الله، لحظة الحقيقة، لحظة الحقيقة. اوه الطيران جلدهم جلد. الطيران السيخوي خبز المعسكر. باعوا النار، باعوا النار. اوه شنو قنبلة نووية هاي، قنبلة نووية. لا والله تونسنا مو؟ هذا مصير. الو الشظايا قامت تجي عندنا، الشظايا قامت تجي عندنا. خلنا نختل. انتوا قتلوا قتلوا. لا عادي عادي، موتوا موتوا عادي، خليهم يموتون، ما نختل. والله حلوة المهمة كانت واستمتعنا بيها الصراحة. شو اخبارك حجينا؟ فاتمنى عجبتكم المهمة، وان شاء الله اكو مهمات احلى واحلى. اخوكم فقار النوري، لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات، واكتب لنا ارائك، حابب تخلي شنو الافكار اللي حابيها. bye شباب.